Köyümüz. Son yolundayız. Boş yerden oçak karab okuydu ekesin benim nereden? Nereden bir karab oksan? Yakında bu okudum. Şaşıraydı. Ağadı kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يهيبون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينظر ذكرهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allahu Ekber. لا إله إلا الله. Allahu Ekber. الله Allah. الله أكبر. الله Ekber. Allah illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şomul var. Diyeyim ben. Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Özdеріңіз көрдіңіздер ме кереметті. Allah'ın kudreti қараңыз. Пайғамбарымыздың нығметі бұл. Пайғамбарымыздың шапағаты, әулиелердің кереметі бұл. Ал осы жоққа шығарғандар ал, айтып көрдіңдер ал. Аллаху акбар. Allahu Ekber. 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 Allah, Allahu Ekber.